Azul, عسلامة نوال sur ma chaîne pour une nouvelle recette. Alors هسه قد نخدم بسكي رولو والشوكولا. C'est une recette اش كي تعجبني مليح قيمتي ديالها توالي. الوغ لا recette تاعي لقنا 4 فور شحال تملات. اسنا 85 غرام من السكر. بور البسكوي لقنا سينيفوراس تملات. فوالا كتوالي اسنانو 3 تملالين. انا حويج 50 غرام الكاكاو ارزاهين اسنانو 135 غرام من السكر اسنانو 85 غرام الفرينه. الوغ غنكومونسي توجور باغ لا مورينغ باش كنا تطفي ماني تنسرس داخل الفريجيدير اون اتوندون نسالي البسكوينا. الوغ شحال تملات سي تري امبورطون مي عاوتاني ديجا الا تيملالين ونات قيمه ندير حمل الحال اي دو بريفيرونس تزمرات نتاع تسيباريو الشبحان ني دغورا غني كاين توجور جو في سا بوركوا باش كني هذا لينا دي طفي مانيس بيان فوالا مي ولا يقوم صافي ديري كوماسي التاليه كوماسي سكوارنا اون بلوي نسمع كان كنشمع السكر كونتيتي ني سكر نيوني تفكر كاين الفرق من 3 فوا السمير السمير دابا مزوارو خاصك تكمل الثرويض بيان باش ينكوربورو كل السكرني داخل هذه الشمس سكرني بيان هو مشى راه صانوض ويسمار ثاين مي صانوض ويسمار ثاين دابا تعاود الثرويض بيان مي طوالا ديك الشمك سكرني دوك السكرني لي بلون دو فني خاصك تكمل ضمير لا بارتي ثانكاروت مي السمار لا بارتي ثانكاروت تربط الشطوح خاص دوبلي لا فيتيس او ماكسيموم حالا ما طوالي لي بلون دو فينم طفينا هذه جهد نمو بيطون صدام توازن بلي كتخمض كاكيا مي هو مقلباض وسيني نوت بوجينو تغلينا دينا زاد بلي كلا مانغينم توجريتو مي توج لا مانغينم بس تقادروا فريجيدير كنصط في مانيس تكملت في مانيس اون طابطون تقوم ضا بسكوي كتوالي مكاكيا فوالا هانتو السميره كومبليتمون خزرو ترماركي تدوبلي على فيتيس au maximum la vitesse le fouet ماشي باش تسيريغ ça s'appelle serrer les blancs d'œufs تحمصن بيان كي تطفني ما نسن جامي يغلى بري سي سا لا باز ما يغلي من الديبار امبوسيبل لا روسيت متفق فوالا لا جي دوبلي الفوليوم او ماكس تورا زيران تولي مشي تخدم لي فاك ما طول البلون دو فيلم خدمه كاينه لي فاك سي كي يتبري لها اشكيت طاب فوالا تزيرا بيان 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 تولي مشى ديفار فوالا ولا مشيت يتفرم اشكيت فوالا ها والله ما تيدير ما يخمل الباكيه سي بون ما غنقلنا فهاد شكيت انا عدل انسى بسكوي. الوغ سيني فوراز ناس انو 3 ملالين نيا هنا توجور سدويا هنا توجور يتعليات وهمض مثلا تحفظ يحفظها فوالا اسنا السكر نيا مثلا السكر ناغ اثن بلونشي حالا ما يدوبلي الفوليوم طوال يشوفها كيطفي ماني سكاكيا بيان سي كوم اون موس دوا ما كرا نانو عين النظام التروض ماكسيموم بوسيبل ولا حسن لا il a doublé le volume il a blanchi كلش شبحال فوالا ثورة كاين توجور تميلونجي الكاكاو لا فارين فيغ ا ميزور وات اذا قط
غتساعد غوارفيل، تساعد غوارفيل باش يكونوا لك كنور، سورتو الكاكاو يساعد توجور يكنور جينيرالمون توجور. الوغ بوغ نبا تخسر لا روسيت ينم، فوالا كي توالي مكاكيا خدمها شطح شطح التميزير، فوالا وترقص العقل تفضل السباتيولا ترقص سيو الموفمون، لكن تكوماسي داك تفكر ماشي ترويض هكا براس تعاود هكا براس تعاود هكا، فوالا هي تصرح نص العقل كاين، فوالا بحال ما يشمك بيان الكاكاو ني الفرينه ني اسانو لا دوزيام بارتي دو فوا تخوا فوا تسمى ميتر من دو فوا تروا فوا سي بون، فوالا ابري كاين يجي فيتاس صغير لاباراي كينو صافي دير تصلاشي ريمانيس لكن مثلا لي بلون دو فناد فغ اشكيت، فوالا خاص خدمه سي كاينه سفله ونشبر بها السدات مي خاطيس العقل كاين كي تستوشي سفله فو با فورسيمون ترقل ماكله مزيح تكايره مزيح، فوالا فوالا سكنزها في فريد، فوالا نعاود دير لا ميم شوز، فوالا ميم البروبي ميلونج هاكي يفرد موسو صافي دير لي ليجي، فوالا تفكر رينكارو، فوالا هكاكي سي سور كو يسعى لي كريم ويسعى يكنورينو كيتو خاطر سي ديزاغريابل بس بسكوي مو سفر لا فارينة يسفر الكاكاو يشمث تيتسفغ على الليس وتيتسفغ على مالا توزا كاين تكون شطح و بنادم تيتسفغ على العقل باسكو ما صانو بلون ديفينير هادي على الروح سي tu veux، on est obligé نجمع شطح لا فاريني داك الكاكاو مي سي با ميشون rien n'empêche il est toujours comme une mousse نايسين، لا فاش نكومونسي بحال هنا نبداو ضمغين بارتي كاين مرات لا ميرانغ مشيت في مانيس هي ترو بيل، فوالا بس كومونسي سخمت مزوالوس الصاروت بيان دابور مزوالوتني لكن ستيسناتني ديجا مدا صحاول غير الواي ماشي كنو تسغلايا يا با دو ريسك، سي لا ميثود كي صح دو فاصون لا باتيسري سي بريسي دي فوا توالي لي روسيت سهليتو مي تخاف ولاش لي ديتاي وتتفغر، فوالا سي لي ديتاي العبد الا قد دي بريسيزيون جيمغي بيان كون ما داوز لا روسيت تخدمها الا قد فا، فوالا كي تسوفغ انا كي الا قد تدي سوفغ بنادم
خلاص كمل لا سويت. كاين شحال فيها. فوالا عشان البسكويت يفوك ويسعى على لوفر شيميك ويسعى ينادي فرمري هكاك تلغوي. فوالا نسمي الرابط نغ البول المول يولي عجبن ديجا واكينو ساعة مويا يوهريد فغيدير une bûche et demie si vous voulez mais remarquez une ça vous على حساب المولاقينو. فوالا مشيت لا تكستور انسان مشيت لها تطفي مانيش لها خلاص بلاكيم. تشعل المونطون دو الفرن وانا 200 دوغري 200 à 210 ابري ما يجهد الفرن خميتها 200 تخدم 200 الطون غادي يحمو انتو تنفورنير كاين تفورنييرت اكزاكتومون 7 مينوت با بلوس 7 مينوت ديفار ذا الفن. فوالا بوركوا باسكو يصبص الحمو باش دز الغوير لكن ما راس ضروري الطريقه ولا جينيرالمون تصبر بسكوي مي سورتو البسكوي غولياكي ما ضروري داك نادي الطريقه وكا يتفيسيري ما جامي دي فيسيري السكرينيس باش يتفيسيري يرا ها ثاني باكني وليد السينا ها ثاني تمانيبيلا كي يعجب جامي 7 minutes la cuisson يعمس لارجمون يبايتو لا غيان سي خيرت من لازين الفرينه شويه ساعه استي طاليم لا كونفيتور سوريس نو شوا كل يوم شويه ساعه كل يوم شي ساعه عجبني ونطرطون كاين سولي على شونتيي دونك سولي ان افونس مي كومون ونيت فكا لي زانغريديون بار دانفو تخزمو بار دانفو تفهم لي زانغريديون شونتيي ماسكاربون لا كريم ليكيد pas moins de 30% matière grasse sinon on est تسالارة استرنم لا ماسكاربون استرنم شطح السكر لا فاني الوغ اكزاكتومون نساع 125 غرام لا ماسكاربون نساع 25 سنتيلتر لا كريم ليكيد 65 السكر استرنم شطح لا فاني عشو باش كنوني دالي بيان تفضل سيني كاع صار ولكن اتقمص كونجيلاتور قبل كتكوماسي لا روسيتي ما تجي داخل حاله ما يبض الوقت تصالي لا شونتيين ما تتكسض باش هاك المره الصاله داك نصطف بيا يمانيس خاطر قلت جينيرالمون تيتبريسيزينا راه تفضل سي كان كاكي الخام كوماسي تصازي لا شونتيين مي صوالي ثولي مو بودا ما سرحي من لوغنيس سرحي مانيس غاداين ولاش سي مور مي ما تجات كونجيلاتور بسينم ميم لي يقجعلو فوي انو نتا كونجيلاتور راكني ملي تتكسر الصالي راك ما يعاون تصموديني طوبر تو سويت دالي تطفي مانيس السيطه لا كيسقام لا كونفيتور ني اصلا لا شونتي كيتسوالي مكاكيا لا موتي لا شونتي لا موتي سجله ديكوراسيون اصلا لي كوبون شوكولا موسى راه وين كوراج نيت كان كيتسنوز هناكا تفض شوكولا اون طابليت تفض الموس تقزم داك كاين الموس البطاطا تقشر الشوكولا ندير تفرن لي فلوكون كاين الشوكولا اصلا شطح بور لا غورمونديس باش طريق الماء تصا اصلا شطح بور لا ديكوراسيون كتسواني مكاكيا زوين مشي ضروري البسكوينم ولا تولي ما ضروري جامي غادي يطرطق هادي فغ ذا الفل فوالا مي كوم نكمل لا شوكولا زاد غنشطح هما لا كونتيتي سي 40 غرام de copeaux de chocolat. Mais bon. Voilà. Par contre مرات تفرن ما كيفيد مزوارو لا بوينت نيتا مزوارو ما ضروري مزوات غادي تحمص كتسويني ما كتسوي ولا ما كيتي تحمص غادي يحمص بيان باش يوش الخرا لكن هذه طفي مانيس ضروري سيغ لوي ميم الساعه وضي مانيك الكارني ضروري خزريت كاين كذا بسكوي جا ما يطلق مانيبيلي اكني هي ويا نو
مم. ترفد عيتو ينجم غادي يطرق. هي nous une recette pas trop sucrée شكيت. انا عندها لا ديكوراسيون تنديكوري. فوالا نطفي لا موتيني لا شونتيي قريب كاين الديكور كاين كيهوى كاين اللي يعجبو العاب ديكوري ايوا تخمض لي طري كوم سا ايوا كتخمض لي كوتي هوايه كاين وين يهوى. فوالا جامي تندم بسيه وتزيد توالم فرمي يدس الخبر اون كومونتير ندوز فيه مال عيتو. فوالا تديكوري فوالا مي فوق ديكوري سور الكوتي نيرون طفى لي كوبون شوكولا نيغي قيمنا كاين ديكوري لا ديكوراسيون كاين يعجبني العبده بس ديكوري ما كاين وين يهوى اسرنو quelques groseilles pour rappeler le fruit نيلان داخز pour rappeler le fruit روجني غير خدمه كي داخز مي ابري وين هو ناس خمم لا كونفيتور دابريك ولا ايني وين يعجبني بزاف لا روسيت هي. فوالا هكا سوا لي مكاكيه عرفتي تخمضي الفكينه هو فاز تصحي دارا اش كيت لا روسيت هي. فوالا الناس كالكو غوزي هاد لا روسيت الناس فوق فاسيل رابيد يدوز جيسبر كنت تعجب سي وستيد ندوز فيه مارز ما يتفهم لي كومونتير. magnifique j'espère que تعجبكم ان شاء الله توفيت. on se retrouve pour une nouvelle recette ان شاء الله. à bientôt, n'oubliez pas de liker